السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبايبي وكل متابعين قناة حنان الوراقي. بحبكم جدا في الله. النهاردة في بس أصدقاء ليا طالبين فك الدرج بتاع الغسالة ده عشان هم عندهم نفس الدرج ده كده. وكنت أنا منزلة فيديو قبل كده لتنظيف الغسالة يعني. فطلبوا مني ازاي الدرج دوت يتفك ويركب تاني. فانا هوري لهم كده. انت بتسحبي كده على قدام كده ايه زي ما احنا شايفين كده اهوت، وبتبداي تاني بقى بتطلعيه وبتنضفيه وكده اهوت. وبتبداي بقى اللي انت ايه بتدخليه تاني كده اهوت كده زي ما احنا شايفين. يبقى كده زي ما وريتكم بتطلعيه كده اهوت بره خالص كده اهو كده اهوت. خلي معانا تبدأي اللي انت بتحطيه كده تاني كده وبتدخليه كده اهوت زي ما احنا شايفين. يبقى كده احنا عرفنا فك الدرج وتركيبه سهل جدا. كده حبايبي زي ما شفنا النهارده للناس اللي هي طلبت مني ازاي يفكوا الدرج ويركبوه. زي ما شفنا كده النهارده. الطريقة كانت سهلة جدا في فك وتركيب الدرج. اتمنى الفيديو النهارده يكون نال اعجابكم. ويا ريت اللي متابع القناة لأول مرة يعمل اشتراك في القناة ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد من قناة حنان الوراقي. واللي متابع القناة يعمل شير للفيديو عشان الكل يستفيد. يعني لو في حد عايز يستفيد بالفك وتركيب الدرج النهاردة وعنده نفس النوع الغسالة ديت يعني يستفيد النهاردة من الفيديو بتاع النهاردة. كان معاكم حنان الوراقي. بحبكم جدا في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.